السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم متتبعينا على قناتكم مملكة الوصفات المجربة. كنتمنى أن جميع الوصفات السابقة نالت إعجابكم ورضاكم بإذن الله. اليوم وعند طلبكم أسبوع للوصفات زيادة في الوزن. اليوم كذلك سأعطيكم وصفة لكل من يريد الزيادة بزيادة الوزن وكذلك التسمين بسرعة. فاليوم أنتم في الوصفة المناسبة بإذن الله. قبل أن أبدأ وكالعادة أتمنى منكم إذا كنتم أول مرة تشاهدون الفيديو وتشاهدون القناة ما عليكم إلا الاشتراك بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل الجرس من أجل التوصل بكل ما هو جديد ومفيد بإذن الله. ووصفات جد طبيعية وجد ناجحة، بالإضافة إلى أنها مجربة لن تخافوا شيئا. كما قلت لكم وكما شاهدتم في العنوان، وصفة اليوم هي لزيادة الوزن لكل شخص يريد زيادة الوزن ولا يرغب باستعمال الوصفات والأعشاب. فاليوم وصفة سهلة جدا وفي المتناول وبثمن بسيط جدا تحصلون على زيادة فظيعة في الوزن ورهيبة في مدة لا تتجاوز أسبوع. ستلاحظون الفرق، وقوموا بقياس وزنكم قبل استعمال الوصفة وبعد استعمالها وستلاحظون الفرق بإذن الله. لن أطول عليكم أحبائي وحبيباتي. أول شيء نحتاجه كما قلت لكم، نحتاج هذا المشروب هذا ألا وهو السيروسبور، أو لا كيف ما كنسميوه بديفال، أصبح يسمى بديفال. هذا المشروب هذا اللي الثمن ديالو لا يتجاوز 16 درهم، يعني قارورة كبيرة تحتوي على حوالي 75 سنتيلتر، يعني تكفيكم لاستعمال العديد من الوصفات. وصفتنا كذلك لليوم أحبائي هي لكل شخص يكره الحلبة ويكره الأعشاب ويكره العديد من الأشياء، فهذه الوصفة هي الحل المثالي، وصدقوني أنها ناجحة بإذن الله 100%. نحتاج كذلك المكون الثاني للزيادة في الوزن ألا وهو نورابول. هذا كتقوموا بالشراء ديالو من الصيدلية، وكذلك فهو بثمن جد مناسب حوالي 12 درهم، يعني المكونين معا 16 درهم و 12 درهم، يعني بسيطة جدا، وغتحصلوا على زيادة فظيعة في الوزن بإذن الله. بالنسبة للطريقة تحضير هاتين المشروبين، كنقوموا باخذ يا اما كتاخذوا القاروره ديال ديفال، قرعه ديال ديفال، وكتنقصوا منها حوالي كميه ديال 2 القراعي. تبعوا معايا، كنقصوا منها 2 القراعي ديال نورابول وكنضيفوهم هنا. نورابول كناخذوا 2 قراعي ديال نورابول مع كنضيفوها على ديفال من بعد ما كنقصوا منه تقريبا هاد الكميه، وكنضيفوا عليه 2 القراعي من نورابول او اي سيرو عندكم ديال فتح الشهيه، اي سيرو لفتح الشهيه تتوفرون عليه كتقوموا بالاضافه ديالو على ديفال او السيروسبور، وكتحصلوا على واحد المشروب اللي كتشربوه حوالي 5 مرات او 6 مرات في اليوم. وصدقوني ان الشهيه ديالكم غتفتح بشكل كبير جدا، لان الوصفه هي جد مجربه، وستلاحظون الفرق بدون ان أن أجاملكم. فالوصفة هي فعلا خطيرة وتعمل على زيادة الوزن بشكل رهيب جدا وفعال. أما بالنسبة للبنات اللواتي يجربن العديد من الوصفات ولا تنجح معهم، فأحب أن أقول لكم وأكررها للمرة الثانية. أول شيء حبيباتي، يجب أن يكون أول شيء لا يكون عندكم مشكل في الغدة الدرقية. ثانيا أن يكون هنالك توازن في الهرمونات، لا يوجد مشكل على مستوى الهرمونات، لا تكون لديكم حرقة المعدة، وكذلك ما تكونوش كتعانيوا بمزوي أو القولون العصبي. فهاد الأشياء هذه ما كتخليكمش تزادوا في الوزن، بالإضافة كيف قلت لكم في الفيديو السابق إلى التفكير أو العصب أو الستريس أو يكون راس عامر بالمشاكل. فحتى هذا العامل فهو كيؤدي بكم إلى النحافة، وكذلك أنه ما كيخليكمش تزادوا في الوزن. وصفه اليوم كيف ما وعدتكم سهله وبسيطه. كيف ما قلت لكم كتاخذوا ديفال مع نورابول او اي سيرو فاتح للشهيه، كتوضعوهم مع البعض ديالهم، كتخلطوهم وكتحاولوا انكم تشربوهم يوميا قبل الوجبات الغذائيه. بالنسبه لي انا فانا قمت باخذ قاروره صغيره كيف كتلاحظوا معايا، ووضعت فيها
يعني نصف الكميه من السيروسبور، ووضعت فيها قاروره من نيورابول، وحصلت على هذا الحجم هذا. انا فقط ساكتفي بهذه الكميه، وسأقوم يعني بالشرب ديالها يعني يوميا قبل كل وجبه، حوالي 5 مرات في اليوم. وصدقوني ان يعني كنستعملوا ملعقه كبيره بالنسبه للقياس، من ملعقه الى ملعقتين قبل الوجبات. وصدقوني ان الوزن ديالكم غيتزاد بشكل كبير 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 بزاف، والشهيه ديالكم كذلك غتصبح مفتوحه بشكل كبير كبير جدا. كيف العاده ما عليكم الا انكم تجربوا الوصفه وتشاركوها مع كل من هو في حاجة إليها، فالدال على الخير كفاعله. وكذلك أنكم يعني تحاولوا تجربوا هذه الوصفات، لأنها فعلا أعطيها لكم من القلب إلى القلب. ترقبوني أحبائي في وصفة أخرى كذلك إن شاء الله، ولكن هذه الوصفة التي سأعطيها لكم بإذن الله يعني فظيعة جدا لزيادة الوزن، وحصريا على قناتكم مملكة الوصفات المجربة. فأنا حاولت أعطيكم العديد من الوصفات، كيف قلت لكم في السابق، فأن وصفة واحدة لا يمكن أن تنجح مع الجميع، فهنالك اختلاف في طريقة الأكل، في الهرمونات، في المشاكل أو المشاكل الصحية، بالإضافة إلى الأعمار، إلى العديد من الأشياء. فكل سيدة والوصفة اللي كتصلح لها، ما عليكم إلا تتبعوا الوصفات، وكل سيدة غتلقى بإذن الله الوصفة اللي غتصلح لها. وهذه الوصفة اللي عطيتكم اليوم راه فهي صالحه كذلك الرجال بشكل كبير كبير بزاف باذن الله. اما بالنسبه للاطفال الصغار فساعطيكم ان شاء الله وصفه يعني او وصفتين يعني فعالتين للاطفال الصغار طبيعيتين، ولن تخافوا شيئا، فاطفالنا امانه عندنا. وان شاء الله غنعطيكم واحد الوصفه اللي غادي يعني تعجبكم بزاف الاطفال الصغار. ونصيحه ليا انكم الاطفال الصغار تجنبوا لهم الحلبه، ما تعطيهمش الحلبه بالنسبه للاطفال الصغار. كانت هذه هي وصفتنا تاع اليوم احبائي. كيف العاده ما سخيتش بكم، والى وصفات اخرى ناجحه وصحيه باذن الله.